مرحبا بكم يا معشر القردة. ويخرج لك عاد وحي chimpanzé في ال sens interdit يعمل لك يده هكا. بس ماكك الخرواتك. أنا ال sapiens، هذا territoire ي، هنا نعيش، هذا مبادئي، هذا أصلي، هذا تقاليدي. كل يوم نشرب من happy hour ل happy hour. الوتلة قالوا لي رانا خاسرين معاك يا سيد، ما.